يا ليلة الصقعة والعطرة، وين كان دايح وقت الفطور يا ول؟ والله رحت اجيب لي اندوميات اتزغنب بيهن، ان جعلنا اكل سين بس كلها عزله. ليش ما فطرت؟ يا معود، اهلنا شافونا صايمين ومن الجوع كل شي ناكل، استغلونا، سوونا حقل مال تجارب، وين ما شافوا اكل طبقوها علينا. يعني البارحة مسوينا معكرونة بالجبن، هو الجبن ويا الشاي مو طيب. واليوم سوينا شجر وبيت المنات، تجيك الاشجارات مطوفات عبالك جثث، يعني لا هو تبسي، لا هو مرقة مال دوم، ولا هو ما ادري شنو. كافي الجلفصن، يوميا حرماتنا الفطور من ورا اختراعاتكن. سوونا تمنات ومرقات وخلونا نتبوزع مثل البشر ورايتشن بيضة، لان هذا ثاني يوم برمضان افطر تمر ولبن. ادري انا بلال الحبشي، شنو هالاكلة العجيبة الغريبة المدري شنو المو طيبة؟ oh my God.